الله معكم. الاعتراض رقم 17 يقول: يوجد اختلاف في سلسلة النسب من داود إلى سبي بابل بين أخبار الأيام الأول الإصحاح الثالث من 10 إلى 16 وبين ما يسجله متى 1 من 6 إلى 11. في البداية نقوم بقراءة الآيات التي أشار إليها المعترض، فنقرأ في سفر أخبار الأيام الأول الإصحاح الثالث 10 إلى 16: وابن سليمان رحبعام وابنه أبيا وابنه آسى وابنه يهوشافاط وابنه يورام وابنه أخزيا وابنه يواش وابنه أمصيا وابنه عزريا وابنه يوثام وابنه أحاز وابنه حزقيا وابنه منسى وابنه آمون وابنه يوشيا وبنو يوشيا: البكر يوحانان، الثاني يهوياقيم، الثالث صدقيا، الرابع شلوم. وابنا يهوياقيم: يكنيا ابنه وصدقيا ابنه. ونقرأ في متى 1 من 6 إلى 11: ويسى ولد داود الملك، وداود الملك ولد سليمان من التي لأوريا، وسليمان ولد رحبعام، ورحبعام ولد أبيا، وأبيا ولد آسى، وآسى ولد يهوشافاط، ويهوشافاط ولد يورام، ويورام ولد عزيا، وعزيا ولد يوثام، ويوثام ولد آحاز، وآحاز ولد حزقيا، وحزقيا ولد منسى، ومنسى ولد آمون، وآمون ولد يوشيا، ويوشيا ولد يكنيا وإخوته عند سبي بابل. لقد وقع المعترض في مغالطة الفروع التي أشرنا إليها في المقدمة. مغالطة الفروع تعتمد على أن المعترض رح يدعي أن التصريحين هما متناقضين، في حين أن التصريح الأول هو جزء من التصريح الثاني، أو أن التصريح الثاني هو جزء من التصريح الأول، إضافة إلى مغالطة المفارقة التاريخية في المعنى. هذه المغالطة تحدث حين يقوم الشخص باستدعاء جميع المعاني التي تحملها الكلمة، ومن ثم اختيار المعنى الذي يناسب إرادته ويناسب ادعاءه بوجود تناقض، حيث أنه من المعروف عند جميع الدارسين بأن النسب الموجود في متى من 1 إلى 17 من الإصحاح الأول هو نسب ملخص، ولم يكن المراد منه أن يكون نسب شامل. هذا الأسلوب معروف ومتبع في تلك الحقبة الزمنية من باب الاختصار، إضافة إلى أن كلمة ابن في لغة الكتاب المقدس تشير إلى الابن المباشر أو الحفيد أو إلى واحد من الذرية، وهذا ما يمكن أن نعرفه من خلال لوقا 19:9 ومتى 1:1. فقال له يسوع: اليوم حصل خلاص لهذا البيت، إذ هو أيضا ابن إبراهيم. كتاب ميلاد يسوع المسيح ابن داود ابن إبراهيم. إن متى لم يسجل أسماء جميع الأشخاص، هذا الأمر الذي مكنه من أن يقوم بتسجيل سلسلة النسب في 3 مجموعات، وهذا ما نعرفه من خلال متى 1:17. فجميع الأجيال من إبراهيم إلى داود 14 جيلا، ومن داود إلى سبي بابل 14 جيلا، ومن سبي بابل إلى المسيح 14 جيلا. هذا الأمر لا بد أن يكون معروفا حتى عند أكثر المتشككين في الكتاب المقدس تعنتا وتصلبا، حيث أن متى 1:1 تقدم تلخيصا أكبر لسلسلة النسب، فبين إبراهيم والمسيح تذكر اسما واحدا وهو داود. أما سلسلة النسب المذكورة في سفر أخبار الأيام الأول فهي سلسلة شاملة. لهذا السبب فإنه من الطبيعي أن نجد بعض الأسماء الذين لم يذكرهم متى 1 من 1 إلى 17. على سبيل المثال أمصيا، أخزيا ويواش لم يذكرهم متى في تسجيله، إلا أنه في الوقت عينه لا ينكر وجودهم، وبالتالي فإن السلسلة المسجلة في متى هي جزء من السلسلة المسجلة في سفر أخبار الأيام الأول، ليست سلسلة متناقضة ولا يوجد أي تناقض بين هذه الآيات. رب يبارك حياتكم ويعطيكم نعمة وبركة. الله معكم.